علقت قلبا قاسيا أنا لمن جعل القساوة طبعه أن يعشق. لو قلت شعري في الجبال تصدعت، أو كان في صخر أصم تشقق، أو قلته في المعصرات لأنزلت ثجي يكاد من الجوى أن يغرق. لو أنني نحو الدجى سيرته قد الدجى وبكف نور مزق، أو أنني أودعته بور الربت، أو أنه في ميت عود أورق، وببحر قزوين العظيم مزجته لغدا زلالا ثم فاض وأغدق. من أنت حتى يستفيق لك الهوى؟ من أنت حتى تستبد وتؤرق؟ من أنت حتى تحتويك أضالعي كيما تسعر بالجفاء تشوقا؟ قل لي بربك من تكون أسرتني، فأضعت فيك رزانتي والمنطقة، وبأي حق هكذا أغويتني؟ بل كيف أوهمت الفؤاد فصدق؟ ما كان قلبي قبل حبك أحمق، صيرته القلب الجهول الأحمق. أتظنني أنثى تكبل نفسها وتعود تشكو للحبيب ليعتق؟ إني التي إن مس عشق عقلها هيهات ينفعها وقد سحرت رقى. يا أيها الرجل الرفيع مقامه، سأظل أرقب في غرام الموثقة ووصية روحي التي عذبتها حتى ترد إلي إن كتب اللقاء.